السلام خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايره اموركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا جيت للباديه كما كتشوفوا هانتوما، شوفوا هذا الخير تبارك الله. شوف الدنيا كيف دايره، الطبيعه كيف دايره. شوف كي دايره الدنيا، الزرع كي داير. كاينه في هذه البلاصه، كاينه الفلاحه، كاين الصيف. هانتوما كما كتشوفوا. كاين الخير هنايا تبارك الله. طبيعه زينه في هذه الوقيته، واخا تا ما صبات الشتا. تبارك الله كاين الخير في هذه البلاد هنايا. هاد البلاصه العروبيه ديال الوالده ديالي جيت ليها. تبارك الله الخير اللي كاين هنايا كيف كتشوفوها نتومايا. هانتوما كما كتشوفوا سبحان الله العظيم، كاين البلاصه اللي فيها بعض البلايص كاينين ما فيهمش الصيف، وكاين بعض البلاصات تبارك الله فيها الصيف بحال كيسقيو، وما ما كاين لا سقي لا والو. هادشي غير بوري، عندهم لا سقي لا والو. هانتوما كما كتشوفوا سبحان الله العظيم. هانتوما كما كتشوفوا الطبيعه كيف دايره. الدنيا هنايا رائعه تبارك الله. الخير جدير هنايا. شوف تبارك الله شحال عالي، الفارينه اللي مزروعه هنايا شحال عاليه طويله. هانتوما تبارك الله كما كتشوفوا فيها تقريبا واحد المتر ديال العلو، ولا متر ونص. ان تلتزموا بالبيوت ديالكم، ما تخرجوش للزنقه، وما تخرجوا الا للضروره القصوى. الا كنتم محتاجين شي حاجه، ولا كنتم مضطرين اللي تخرجوا. وعليكم بالحجر الصحي هو الحل. هاد الوقيته اللي حنا فيها وهاد المحنه اللي حنا فيها، الحجر الصحي هو الحل لينا. هانتوما كما كتشوفوا الطبيعه كيف دايره. كنتمنى الا عجبتكم هاد الطبيعه تشتركوا في القناه، ديروا لايك، والى فيديو قادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.